مشاهدينا أهلا بكم. حالات المتحور الجديد لفيروس كورونا المستجد أوميكرون في المغرب في تكاثر مستمر، مع تسجيل أول حالة وفاة بهذه المتحورة الجديدة. آخر معطيات وزارة الصحة والحماية الاجتماعية في هذا الصدد تتحدث عن الهيمنة التدريجية لمتحور أوميكرون أدى إلى دخول 7 حالات مؤكدة لأقسام الإنعاش والعناية المركزة. الوزارة أفادت أيضا بأن المغرب دخل منذ 3 أسابيع في الموجة الثالثة من الانتشار الجماعي الواسع للفيروس، موضحة أن المعطيات تظهر أن هذه الموجة تتميز بتغير أسبوعي كبير في عدد الحالات. لمناقشة آخر المستجدات الوبائية ببلادنا يسعدنا أن نستضيف معنا في الاستوديو البروفيسور مصطفى الناجي، الخبير في علم الفيروسات وعضو اللجنة العلمية للتلقيح ضد كورونا. بروفيسور أهلا وسهلا بك. شكرا على الاستضافة. أهلا وسهلا بك. إذا قبل أيام كنت معنا هنا، أكدت لنا بأن منحنى الوباء في المغرب في ارتفاع. أكدت كذلك سجلتم ارتفاع في عدد الحالات المصابة بكورونا. اليوم المغرب سجل أكثر من 5000 حالة. ما الجديد اليوم؟ هذا من ضمن الجديد، أنه فعلا كان مرتقب منذ أشهر وأسابيع بأنه غادي الموجة الثالثة غادي تجي، وجات فعلا المغرب. أنه من بعد 6 تقريبا أسابيع ما كانت في أوروبا جات وصلت المغرب، وحنا في الموجة الثالثة، وحنا منذ 3 أسابيع الآن في ارتفاع. وهذا الارتفاع ماشي غادي نقولوا شي حاجة اللي فاجأتنا، هو باقي غادي يتزاد الارتفاع في الأيام القادمة وفي الأسابيع القادمة، وهذا الارتفاع غادي يبقى جاري به العمل حتى 27 يناير تقريبا. وهذه الموجة كلها غادي تمشي لواحد المدة ديال 6 أسابيع، فهذا كله مرتقب. والحالة الوحيدة باش يمكننا نغيروه هذا المنحنى هو باتخاذ التدابير الاحترازية للحد من تفشي الفيروس. والنقطة الثانية للانخراط الكامل ديال المواطنين في العملية ديال اللقاح. أما هذا كله مرتقب وإحنا تنعيشه. أن يسجل المغرب أول حالة وفاة بالمتحور أوميكرون أمس، وأن يكون الدولة العربية الأولى التي سجلت أول حالة وفاة بهذا المتحور، ماذا يعني لكم ذلك بروفيسور وأنتم تتابعون الوضع الوبائي بالمغرب؟ هو تسجيل أول حالة تعازي الأهل ديال هاد السيدة اللي توفات. وما نساوش حتى كذلك في أوروبا هاد الموجة كانت منذ أسابيع، وكانت فيها حالة واحدة اللي كانت سجلت في إنجلترا. فهذا الفيروس هو سريع الانتشار. احنا تنشوفوا اليوم كنا تنسجلوا 40 حالة، ولينا اليوم تنسجلوا أكثر من 5000 حالة، فالانتشار ديالو سريع فعلا. ولكن في نفس الوقت الشراسة ديالو قليلة، وفي نفس الوقت المعدل ديال الإماتة هو قليل مقاربة مع اش كنا تنعرفوا مع الفيروس الأصلي سارس كوف 2 ولا من المتحورين كألفا ولا بيتا ولا دلتا، فهو أقل. احنا تنسجلوا الآن تقريبا 7 الحالات بهذا المتحور الآخرين، واليوم كان عندنا أول حالة بهذا أوميكرون. فهو فعلا على الصعيد العالمي كله معروف بأنه كاين عندنا المعدل ديال الإماتة ضئيل مقارنة مع المتحورين الآخرين اللي سبقوه. نعم، نبقى دائما في المغرب. وزارة الصحة قالت البارحة بأن المغرب، وكما قلت أيضا أنت بروفيسور، دخل منذ 3 أسابيع في الموجة الثالثة من الانتشار الجماعي لهذا المتحور. متى سنصل إلى ذروة هذه الموجة في المغرب؟ الذروة مرتقبة يوم 27-28 يناير. فهذا من دابا واحد 2 الأسابيع تقريبا غادي نوصلوا لهذيك الذروة. ولكن الموجة غادي تبقى مستمرة تقريبا حتى قول في كل شيء واحد 5 الأسابيع أخرى.
اليوم يعني نجد بأن يعني خبراء الصحة كثيرا ما يحذرون يعني بالمقامرة بالتعامل مع فيروس مع هذا المتحور أوميكرون، لأننا مثلا نجد بعض الأفكار يعني يمكن أن نقول المغلوطة في التعامل مع هذا المتحور. هناك من يقول بأنه يعني سهل، أعراضه بسيطة، يمكن التعامل معه، يمكن السيطرة عليه، ولكن في المقابل يعني نجد بأن وزارة الصحة قالت أمس بأن يعني معدل الحالات الجديدة التي دخلت إلى أقسام الإنعاش والعناية المركزة هي في ارتفاع. بالضبط 7 حالات. انتقلت من 42 حالة إلى 152 حالة. يعني كيف تعلق بروفيسور من باب التصحيح دائما؟ هو صحيح أنه فيروس هو كثير انتشار، أقل شراسة، ولكن ماذا يعني كثير انتشار؟ لنفرض هذا الانتشار وصلنا 1000 حالة، غير عملية بسيطة، فعندنا 5% من هذوك الحالات يدخلوا لقسم الإنعاش. اليوم تنسجلوا 152 حالة إلهي. وإلا وصلنا غير في يوم من واحد 1000 حالة، معناتها في نهار واحد غادي يدخل 50 حالة، وهذه 50 حالة تتبقى في قسم الإنعاش تقريبا لمدة 20 يوم حتى شهر. فكل إلا كان كل نهار تدخل 50 100 حالة، شوفي الضغط اللي غادي يولي على قسم الإنعاش. فهو معروف 5% من الناس المصابين تيمشيو للإنعاش، و60% من الناس اللي في قسم الإنعاش تيمشيو للإماتة. فلازم الحيطة والحذر. هو فيروس سريع انتشار، أقل شراسة، ولكن الخطورة تتبقى هنا. عاد عنده واحد الخطورة تانية اللي لازم نذكروا المستمعات والمستمعين الكرام يعرفوها، وهي أنه كل ما تتكاثر هذا الفيروس كل ما عندنا إمكانيات إنتاج متحورين آخرين. وهذا هي الخطورة فين كاينة، لأنه حتى منظمة الصحة تذكر. تماما. هنا يعني كان لدي سؤال في هذا الإطار. يعني تصريحات مثيرة البارحة يعني أعلنت عنها منظمة الصحة العالمية بالقول وبالتحذير من أن، كما قلت بروفيسور، بأن الارتفاع الحاد في الإصابات بالمتحورة أوميكرون قد يؤدي ويزيد من خطر ظهور متحورات أخرى. هل يمكن يعني أن نتنبأ يعني بكيف سيكون هذا المتحور؟ هل يمكن أن يكون أكثر خطورة من أوميكرون؟ هذاك ما نقدروش نقولوا، لأنه الفيروس إلى حد الآن احنا شناه منذ البداية. كل مرة مهما يتكاثر، وبالخصوص حيث يكون عند الناس اللي المناعة تكون قليلة عندهم، كيف وقع الأوميكرون، حيث تكاثر وبان عند واحد الشخص اللي المناعة ضعيفة عنده. هذا الفيروس يتكاثر وفي نفس الوقت يبان عنده طفرات، وهذوك الطفرات تحد ما يقدر يتنبأها. الفيروس هو الوحيد اللي يتحكم فيها. فاحنا تنشوفوا عند أوميكرون كان تقريبا ما يزيد على 50 طفرة في آن واحد. أما المتحورين الآخرين كانت تكون عندهم وحدة حتى لجوج. هذا المتحور اللي بغى يجي لا قدر الله جا، ما نقدروش نعرفوا واش غادي تكون عنده وحدة، واش جوج، واش 10، واش 60، واش 100. لا يعني لا ندري. ولكن في نفس الوقت التخوف اللي كاين، وبالخصوص عند الخبراء ومنظمة الصحة وكل حاجة، لا قدر الله هذا التغيير تيقيس المناعة، وصبح لنا هذا الفيروس حتى اللقاح اللي عندنا ما تيحميش ضده. لأنه إلى حد الآن الحمد لله جميع اللقاحات اللي عندنا تيحميونا ضد الفيروس الأصلي، وتحميونا كذلك ضد هاد أوميكرون. ولكن لا بانوا متحورين اخرين اللي تيتغير هذاك ما يسمى بداك ليبيتوب اللي هذاك يعني المضادات تلصقوا فيها وما بقاوش يلصقوا في المكان ديالو. هذه هي الكارثه اللي المنظمه ما بغاتاش تحدث، والخبراء ما بغاوهمش يحدث. والحل الوحيد باش نديرو هي تكون عندنا واحد المناعة جماعية في أقرب وقت اللي تتفوت 75-85%، اللي حماية جميع الساكنة من انتشار هذاك الفيروس. وزيادة تكون واحد العدالة في توزيع اللقاح على الصعيد العالمي للبشرية كلها، هي تكون ملقعة
وبهذه الطريقة غادي يمكننا نقضيو على هذا الفيروس ونقضيو على نعم، المتحورين لكن الآخرين. هل المناعة الجماعية يعني ضد أوميكرون قد تحمينا أيضا يعني من المتحورات الأخرى؟ وفعلا إلا كان عندنا واحد المناعة ما تيبقاش هذاك الفيروس تينتقل بين الأشخاص، تيكون، ولكن ما تيلقاش الأشخاص عند من يمشي وعند من يتكاثر. فهذه حماية في نفس الوقت، كأننا تيكون عندنا واحد الحاجز اللي تنعملو هذاك الفيروس وما تيبقاش يتكاثر. هذا هو الحل الوحيد، لأنه الفيروس إلا ما لقاش فين يتكاثر راه تيموت، تيقضي على راسو. مهم. وحنا راه يعني هذا تا هو خبر نقولوا يعني المستمعات، حنا نقدروا نعنوا حنا كنا في البدايه ديال النهايه. هذا اوميكرون في نفس الوقت راه تيقضي على راسو وحنا في البدايه النهايه. اذا مره اخرى تنطالبوا من المشاهدات والمشاهدين الكرام هي احترام التدابير الاحترازيه اللي معروفه واخذ. نعم، اسمح لي حتى أدقق، نعم، يعني قلت بأن نحن يعني في بداية النهاية، هل أوميكرون هو بداية نهاية كورونا؟ فعلا. كيف ذلك؟ اوميكرون هو معروف في علوم الفيروسات. الفيروسات تتكاثروا وتجي واحد الوقيته انه الفيروسات تقضيو على انفسهم هما براسهم، يخلقوا بعض المكونات اللي تجعل هذاك الفيروس ما تيبقاش يتكاثر بديك الحده وما تيكونش اكثر شراسه. وهذا الشيء تنعيشوا مع اوميكرون. جميع الخبراء تتنبؤوا بانه هذه هي البدايه ديال يعني انتشار هذا الفيروس. فإلا بغينا نساعدوا فعلا هذا يعني الفيروس تساعدنا طبيعيا بهذا الطريقة اللي فسرت لكم، لأنه ما تيبقاش يتكاثر، وحتى حتى يتكاثر في الخلايا اللي تمشي لها ما تيكونش ديك الشراسة اللي موعودة للفيروسات الأخرين. ولكن إلا بغينا نوقفوها خصنا نساعدوا بالتدابير الاحترازية، لا سيما ارتداء الكمامات، التباعد باش ما يقيسناش الفيروس، عدم الاكتظاظ، تهوية الأماكن اللي تنكونوا فيها، كثرة غسل الأيادي، وزيادة على هكا نمشي وفي أقرب وقت نعملوا اللقاحات الجرعة الأولى والثانية وتعزيز المناعة بالجرعة الثالثة. هذا ضروري أكيد. وثالثا وأخيرا، لا قدر الله لإنسان تصاب يكون واحد التشخيص وواحد العناية تحت الطبيب المشرف، وكاين دواء، لأنه اللقاح هو وقاية، ولكن كاينين عقاقير اللي هما العلاج. والشخص إلا أخذ هذه العقاقير راه بيان سور في البداية راه تيتشافى إن شاء الله. مهم. طبعا نبقى نتمنى دائما يعني هذه الأخبار التي قلتها، طبعا يعني أخبار سارة، نتمنى ذلك. إن شاء الله. نبقى إن شاء الله نبقى دائما مع يعني تصريحات منظمة الصحة، يعني تصريح مثير آخر تقول بأن متحور أوميكرون هو يبقى في الحنجرة ولا يصل إلى الرئة. هذه يعني الرسائل المطمئنة التي تبعثها يعني منظمة الصحة، يعني هل هي في محلها أم ينبغي أن نقلق فعلا؟ حاليا أتحدث طبعا عن هذه الفترة. هي كاينين منظمة الصحة تتخرج بتقارير اللي هي مبنية على واحد المجموعة المعطيات علمية اللي تتصدر الآن. فعلا احنا ما ننساوش الأخت بأنه عندنا واحد الفيروس اللي هو اسميتو الكورونا مستجد جديد، وهو معروف بأنه عنده عدة وجوه. هذا وجه آخر الآن تبين الدراسات بأنه فعلا الانتشار دياله الفيروس تيكون في الحنجرة وما تنزلش الرئة. ولكن هذا لا يعني بأنه يكون بعض الأشخاص، الأغلبية فعلا تيكون عندهم بعض الأعراض، ولكن راه يقدروا يكونوا أشخاص أخرى اللي واحد الأقلية اللي تنزل الرئتين وتقدر كذلك يتسرب. لأنه حتى في الماضي كان تتبين في الفيروس الأصلي بأنه غير يصيب الجهاز التنفسي، وفي الأسابيع اللي جاوا من بعد تبينوا بأنه هذا الفيروس يصيب أجهزة أخرى. ففعلا أغلبية الناس اللي تتصابوا بهذا الفيروس تتقاسوا يعني في الحنجرة وفي الأحبال الصوتية بالطبع. ولكن هذا لا يعني بأنه
نبقاو يعني مكتوفين الأيدي ونقولوا بأنه هذا الفيروس هذا الفيروس ورانا يعني مفاجآت. نعم. نختم دكتور يعني بهذا السؤال حول أهمية اللقاح وخصوصا يعني الجرعة الثالثة المعززة في مواجهة يعني الشخص إذا أصيب بمتحور أوميكرون. اللي نقول لك الأخت هو اللقاح هو الحل السبيل على القضاء على الفيروس كي تنقولوا بالفرنسية ليغاديكاسيون، باش نتخلصوا مرة بأي فيروس. ما تنهضرش غير على الفصيلة ديال الكورونا، تنهضر على أي فيروس. ورجعوا للتاريخ، الناس اللي ما تعرفوش التاريخ راه يمكن يعاودوا نفس الأخطاء. بزاف الأوبئة اللي دازت في الماضي واللي اللقاح هو اللي تمكننا باش نتخلصوا منها. هاد الكورونا ما غادي يكونش واحد الخصوصية عنده، اللقاح هو الحل السبيل. إذا بغينا نتخلصوا من الوباء خصنا لازم الناس ياخذوا اللقاح، واللقاح تكون واحد المناعة جماعية اللي تتفوت واحد 85%. وأنا لي اليقين بأنه هاد السنة ديال 2022 كيف جاء على لسان خبراء مثل مدير المنظمة ديال الشركة ديال موديرنا، وكذلك مدير منظمة ديال الشركة ديال فايزر، بأنه هذه السنة غادي نتخلصوا من الوباء، ولكن الفيروس يقدر يبقى معنا وخصنا نعرفوا كي نتعايشوا معه. فوزيادة على هكا غير باش يعني المستمعات والمستمعين الكرام يعرفوا بأنه التاريخ ديالنا كانوا أمراض أكثر فتك واللي كانوا أكثر شراسة، وفضل اللقاح الحمد لله تخلصنا منهم. نعم. فمرة أخرى تندعيو الأشخاص اللي ما خداوش الجرعة الأولى والثانية يمشيو ياخدوا اللقاح، لأنه الجرعة الأولى والثانية هي اللي تعطيهم بأنهم ملقحين وعندهم المناعة، والجرعة الثالثة يمشيو ياخدوها لأنه جرعة تعزيزية وأساسية. نعم. وإحنا تنشوفوا هذه العملية، هذه دعوة مرة أخرى لأنه تسير ببطء، وإحنا الوقت ما بقاش عندنا ضد هذا الفيروس. فطلب الانخراط الكلي والجماعي باش نمشيو في هذه العملية ديال اللقاح إن شاء الله. إن شاء الله. البروفيسور مصطفى الناجي الخبير في علم الفيروسات وعضو اللجنة العلمية للتلقيح ضد كورونا، شكرا جزيلا لك على المشاركة وعلى كل هذه المعلومات القيمة.